السلام عليكم متابعين ومحبين شركة الأخوين. اليوم وصلتنا مكنسة مال بيت ماركة الحافظ، حجم 23 لتر 2200 واط، والماكس مالتها طبعا تجي سوبر توربو مالتها كلش قوي، تجي ضخ من هنا سحب تسحب، ومن هنا تجي دفع. طبعا المكنسة يسموها برميل، تقدر تسحب من خلالها المي والاوساخ بكافة انواعها، والمي بكميات قليلة. طبعا ملحقاتها تجي ويا هذا البوري يتكبر ويصغر. ارفع لي كبر لي يا حسن. هذا البوري يتكبر ويصغر. طبعا الواير مالتها يجي تقريبا 10 امتار، تجي وياها القطعه مال الارضيات، تجي وياها القطعه مال الفرشات، والقطعه مال المناطق الضيقه. طبعا بيها مصفى اثنين، مصفى نايلون ومصفى قماش، ومدعم نايلون حتى تقدر تسحب بيه المي. هاي المكناسه حجم 23 لتر، اللي عنده استفسار يتصل بينا. الف هلا وحياكم الله.